كبيرة ان شاء الله تستنى فينا. نشكر الطاقم الفني واللاعبين اللي عاودوا، هذا الفضل يجي من عند الله، وان شاء الله مازال الخدمة الكبيرة ان شاء الله تستنى فينا. نشكر الطاقم الفني واللاعبين اللي عاونونا ان شاء الله. On est content. La victoire, c'est essentiel. On a tout gagné dans cette campagne, donc الحمد لله. Maintenant, c'est l'essentiel. C'est un match amical, mais on le prépare comme un match de qualif. Ça va être un match important, surtout pour nous, et on le prépare bien. ما شاء الله، مثل ما شاهدتم كل لاعبي المنتخب الوطني الجزائري يعني فرحين بهذا الفوز، حتى ولو كنا متأهلين وكانت كل الحسابات يعني خارجين كل الحسابات، احنا الحمد لله متأهلين، لكن فرحة كبيرة للاعبين الجدد هذون: حسام عوار، حجام، أيضا عمورة اللي أتيحت له الفرصة وأثبت ذلك وأثبت قبلها في إيران. يعني الحمد لله، هذا شيء إيجابي أنك تشوف اللاعبين تاع المنتخب يعني رجعت الثقة هذيك، راحت النكسة هذيك اللي كانت في المنتخب الوطني، راح المشكل هذاك تاع كأس العالم. رانا نخمو للقدام، درك عندنا كأس إفريقيا، عندنا تصفية كأس العالم، عندنا مباريات إن شاء الله ممكن راح نزيد نشوفوها مباريات ودية على حسب ما قال جمال بلماضي مستقبلا إن شاء الله. يعني أيضا جربت عديد من اللاعبين باش يكون عندك الحلول. كاين بزاف حوايج، يعني النقاط اللي ربحناها من البارح من تلك المباراة، ولما تشوف لاعبين كما هكذا يعني فرحانين وكلهم روح وكامل حابين المنتخب، هذا شيء إيجابي. سلام.